السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدراري، شحال من واحد كيسولني على قبل ال combat، على قبل المشاركة ديالي في ال WSB، علاش ما لعبتش كذا، المستوى ديال الدراري البارح كذا. انا بغيت نوضح شي امور اللي هي انا سكت عليها، ما بغيتش نهضر، ما بغيتش نقول حتى شي حاجه، حتى الناس، حتى الصحافة غادي سولاتني وهذا الشيء. المهم، انا بغيت نقول بانه المستوى كان ضعيف، ماشي خطا في الدراري. هذه اولا، ماشي الخطا في الدراري. الدراري راه داخلين شهر يلا باش دخلوا l'équipe nationale، شهر ديال la préparation، فلا يعقل ان شهر ديال la préparation غيطلعوا غيديروا واحد ال niveau، يلعبوا des combats اللي فيهم مستوى. بلا ما نذكروا جليل ابو حمادة اللي عاوناتو التجربة في ال WSB ديال العام اللي فات والعام اللي قبل منه. فانا كنقول الدراري ما عليكم والو. نتومايا كندوي على الناس المسؤولين اللي بغا يضحيو بكم، اللي ضحاو بكم. اللي هذا ما كيتسماش préparation، هذا كيتسمى الانتحار. ملي كتجيب boxeur كتريني به شهر وكتطلعو يلعب مباراة احترافية contre une équipe اللي متمرس وعنده تجربه وابان على حظوظ ومستوى كبير في les Jeux Olympiques ديال غيو، فهذا كيتسمى الانتحار. هذا ماشي préparation. انا كنقول للناس اللي مسؤولين فيقوا شويه، الله يرحم الوالدين، فيقوا شوية ومبقاوش تخربقوا بزاف، حيت انا كنهضر كملاكم دزت في l'équipe nationale وباغي مازال لاكم، ولكن ما لقيتش الظروف الملائمه. دابا نتوما اللي كيهضر على حقه واللي كيبغي يبين ويهضر على حقه وكيطالب بشي حوايج كتسموه كيدير النقابة وكذا وكذا. اما نتوما ما كديروا والو. نتوما اصلا شحال من واحد فيكم بعدا، بلا ما نذكر الاسماء، ما كيطلع ال combat ولا ما كيجي لكذا وكذا وكذا حتى كيدير شحال من حوايج خايبه، فهمتيني؟ فاش كتسناو من هاد المسؤولين؟ هو اصلا ما صالحش راسو وبغيتي يصلح l'équipe nationale. فانا كنقول على l'équipe nationale ترحموا على ال boxe. شي ال boxe في l'équipe nationale راه غيمشي، انا كنقول لك غادي يمشي، لحقاش ما داروش واحد استراتيجية على المدى البعيد. اجا سيدي، راه كاينه بطوله العالم، دخل الدراري شهر تريني بهم، ديهم بطوله العالم. اجا سيدي، كاينه سلسلة احترافيه، دخل الدراري واحد الشهر، ديهم لاعبهم السلسلة الاحترافيه. راه ماشي هو هذا هو ال boxe، ماشي هو هذا. حنا ما غنوصلوش لذاك ال niveau. راه كنا في واحد ال niveau من هذه واحد العامين بينا، لحقاش جا المدرب الكوبي وخدم بشوية بشوية بشويه، ودرنا des stages وكذا وبريبارينا مزيان، واصلا déjà حنا كنا مزيانين وكنا باغيين نبينوا على مستقبل، على كذا كذا، حيت كنا كنتسناو شحال من حاجه. كنا كنتسناو الخدمه، كنا كنتسناو salaire مزيان، كنا كنتسناو عقد، كنا كنتسناو formation كيف ما قلتي لنا السي لوميني، وشحال من حاجه. ساعة ملي سالينا les Jeux Olympiques كلشي مشى، مشات الخدمه، مشى داك ال salaire، مشى كلشي. باش غادي نعيشوا حنا؟ باش غادي نضمنوا مستقبلنا؟ الا تضرب شي واحد في يديه ولا شي حاجة ولا هادي ولا وقعت شي حاجه، باش غادي نعوضوه؟ انا ملي غنسالي ال boxe اش غندير؟ نمشي نطلب؟ نمشي نخدم gardien؟ اشنو غندير؟ تتولي عندي 30 عام، نسالي ال boxe، عاد نمشي ندير formation، عاد ندير ديبلوم، عاد نمشي نقلب على الاحتراف. فانا كنقول بارك عليكم من هاد السياسة اللي كديروا، بارك عليكم ديال استحمار الشعب باش تردوا بنادم عبيد. وهادشي اللي واقع في l'équipe nationale دابا، كلشي ساكت وبقاو سكتوا. انا كنقول لهم سكتوا، سكتوا وكلوا العصا وسكتوا وتسناو تديروا بطل العالم بحال محمد ربيعي باش تخدموا، حيت محمد ربيعي راه كان كيضرب تماره في la salle بعدا قبل ما يمشي l'équipe nationale. وانا كنقول راه ماشي نتوما اللي رديتوه بطل العالم، راه هو نفسه بنفسه اللي دار بطل العالم ودار بطل اولمبي، راه نفسه، راه داكشي بالمجهود الفردي. اما نتوما راه ما درتو والو. اما محمد ربيعي ملي كان معنا في l'équipe nationale كنتو كتعطيونا 6000 ريال باش نمشيو لل stage برا، كنتو كتعطيونا 3000 درهم. بلا ما نبقاو نخربقوا، بلا ما تقولوا نتوما درتو درتو درتو، راه ما درتو والو نتوما. فانا كنقول بغيتو ديروا واحد السياسة اللي على المدى البعيد، على هذه 4 سنين، هذه 8 سنين، وحطوا سطرو، واللي ما كيخدمش نحاولوا كاملين نوقفوا ضده ونصيفطوه بحالو. سمعتوني؟ كاملين صيفطوا بحالو، مابقاش كل واحد خايف من واحد، واحد ساكت من واحد، واحد كيدير بحساب الاخر، ما يقدرش يهضر. وملي كتجيو كتهضروا بعضياتكم كتكونوا هما نتوما السبوعه، وملي كيجيبوا يا عمر كتسكتوا بحال بلا ما نبدا نعاير. فانا بقى فيا الحال بزاف البارح ملي شفت هذاك المستوى، بقى فيا الحال بزاف، ماشي على الدراري ولا على المستوى. الدراري مساكن ما عليهم والو، وكنصفق لهم، ما عليهم والو، الدراري ما عليهم والو، الدراري داروا اللي عليهم. انا كندوي على الناس اللي غامرات بهم وغتغامر بشي وحدين جداد. هادشي كنقول لهم انا، ال World Series هاد العام ما كانش خصو يدار. ال World Series هاد العام ما كانش خصو يدار حيت ما كايناش équipe nationale. غادا يدرسوا، يديروا équipe nationale، يديروا des stages على برا، عاد يشوفوا ال World Series. فانا كنقول بانه الا بغاو يوجدوا لطوكيو فهذه هي الخدمه. حنا مستعدين نرجعوا نبوكسيو ونعطيو وجهنا. شوف وجهنا كي ولا. حنا 4 سنين اللي ضربنا فيها تماره، والله يجعل هادشي اللي ضربنا على وجه شي وحدين اللي كيهضروا من ورانا، كيضحكوا لينا في وجهنا ومن ورانا كيقادوا لينا في الضربه. راه الله غياخذ فيهم الحق، الله غياخذ فيهم الحق على اي واحد ضيعته، الله غياخذ فيهم الحق. فين هو حمزة برباري؟ فين هو هرنوف؟ فين هو العزوزي؟ فين هو شحال من boxeur اللي اشويه صيفطوه بحالو؟ اش غيمشي يدير هذاك؟ يمشي يخدم؟ شنو غيدير؟ انا كنهضر على بزاف، ما كنهضرش غير على راسي، كنهضر على الرياضة بصفة عامه. فالرياضه بصفة عامة خاصها تشاف على المدى البعيد باش بنادم ما يفكر. حنا ولينا دابا الرياضي في المغرب، athlète، ولا كيدير ال boxe باش ياكل ويشرب، حيت ما عندوش منين. فهادشي اللي غنقول، الله ياخذ فيهم الحق. وهادشي اللي غنقول، الله ياخذ فيهم الحق. هادشي اللي غنقول. السلام عليكم وتحية للجمهور ديالي وتحية للناس اللي كيسولوا علاش اشرف ما شاركش في les Jeux Olympiques. فانا كنقول لهم ها هو السبب علاش. السلام عليكم.